بس الأم بتضلها تقول ماني راضية، ولكن قلبها هيدا قلب الأم. شيء أكيد، إذا دقته شوكة بنجن، يعني بسمع صوته هو عم يحكي أو حدا عم يعيط له وعم يرد عليه، بقول أنا الحمد لله بالبيت. هلا بليلة العيد ما بيجي لعندك؟ لا، ما بيعيدك ولا مرة، ولا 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 عيد، لا بيقول لي ينعاد عليك ولا شيء أبداً أبداً. بينك وبين حالك شو بتقولي؟ الله يهديك. طب وهلا إذا هو عم بيشوفك الليلة، عم بيشاهدنا الليلة، بقول له الله يهديك. طلعي فيه، قولي له باسمه يا ابني شو اسمه، وقولي له شو بدك تقولي له، شيء ما قلتي له اياه سولا، بركي ليلة اكيد هو عم بيشوفك وعم يسمعك. بقول له يا وسام مهما عملت انا امك مش رح تستغنى عني، كل حقدك علي وكراهيتك الي انا بحبك. رح يسمعك الليلة ورح يحن قلبه، لأنه الميلاد هو ميلاد التسامح. الله أعلم. بنتك شو اسمها وشو بتقولي لها؟ بنتي اسمها حلوة هالمفاجأة. أحلى مفاجأة يا حبيبتي يا بنتي. خيك عارف، خيك عارف انك جاية؟ لا ما قال لي. مفاجأة، سامحيني امي تركتك. يا عمري انت. راضية عنا لإيمان؟ ايه. راضية عنا؟ هلا رديت عليها. خلاص؟ خلاص. قلب الأم مش ممكن يزعل ومش ممكن يحقد. أنا بحبكم والله، بحبكم أنا. خلص ما تبكي. والله بحبكم. خلص يا أمي، خلص خلص ما تبكي، خلص أنا أجيك، خلص أنا صرت حدك، والله صرت حدك، خلص ما راح أترك، خلص خلص يا أمي، خلص والله ما تبكي، خلص أمي دموعك غالية علي والله، والله غالية علي. هلا خلص وقت الزعل، صح؟ خلص أمي. خلص وقت البكي، هلا بدنا نفرح، ما هيك؟ بدنا نفرح هلا. قد ايه مبسوطة؟ قد الدنيا، الله يخلي لي اياكي. يخليك. إيمان اقعدي حد الماما، وأنا اعتبريني مثل بنتي، والله يخليكي فوق راسهم ويخلي لكم الماما فوق راسكم. الأم ما بتتزعل يا إيمان. اي بعرف. الأم الدنيا أم. اي والله. ولما نزعل الأم نكون عم نزعل الدنيا كلها منا، صح؟ صح. هيدي آخر مرة بدي أسمع إنه زعلتي الماما. ما بقدر زعلها بعد، خلص أنا صرت أم، بعرف شو يعني أم. لما نصير أمهات بنعرف شو يعني أم، بنعرف شو يعني تضحية أم. قولي لها شيء هلا ما قلتي لي إياه قبل لأمك، هي أول مرة بدك تقولي لي إياه الليلة. أنا هلا عرفت قيمتك، بس صرت أم، عرفت قيمتك، عرفت شو يعني أم.